السلام عليكم. في هاد لا فيديو غادي ندير لكم اون بتيت فورماسيون على ايزي تراسير موبيل. الاولى غادي ندخلو فيه لابليكاسيون. صح كيما راكم تشوفوا دوكا عندنا لاباج تاع كونيكسيون. هنا عندنا لو نون تاع الفوندور، هنا لوتيليزاتور، هنا نود باس، وهنا عندنا هاد لي تخوا بوطون. هنا عندنا سو كونيكتي اورين و بارامتر. سو كونيكتي باش ندخلو في لو كا تكون اورين انفيزيبل، بصح هادي سو كونيكتي تكون عندنا اون كونيكسيون انترنت، سينو ما تمشيش. و اورلين في لي دو كا تكون كاينه كونيكسيون ولا ما تكونش كاينه. كي تكون كاينه نستعملوها غير هي. صح. هنا خرج لنا لو طابلو دو بور هذا. هنا واش عندنا اونتري كليون pour faire des commandes et des versements, commande pour voir la liste des commandes dans une période, client pour faire le recensement des clients et juste dernier pour modifier un client, versement pour voir les versements اللي درناهم، dépenses les dépenses اللي يديرهم الفوندور، باغ اكزومبل اللي يدير يعمل المازوط ولا يروح عند فولكانيزاتور، وهذيك لي ديبونس ينقصوا من الدراهم اللي فيرساهم الكليون للفوندور. دونك وهنا عندنا لا ليست دي فيزيت. قبل ما نديرو دي كوموند قلنا نديرو الريسونسمون تاع الكليون. كيفاش نديرو؟ نروحو لهنا كليون، هنا نديرو بلوس pour ajouter un nouveau client. On a juste un exemple, نديرو client 1, la tarification, prix des dés, on a l'avis, pour faire une démonstration. هادو هما لي obligatoire. هادو تاع الكونتاكت تليفون لي ميل sont supplémentaires. Suivant. هنا عندنا هاد les trois champs sont obligatoires. هادو باش نعرفوهم لاتيتود و لونجيتود نكليكيو على هاد لو بين هذا. بصح لازم نكونو ماكتيفين لو جي بي اس ونكونو برا على لو كليون. سي بون. ها هي. وهنا تاني نديرو لادريس. اوكي فاليدي. عندنا دو شوا، اسكو envoyer plus tard ولا envoyer maintenant. envoyer maintenant قلنا تكون عندنا كونيكسيون، envoyer plus tard سوا تكون كاينه سوا ما تكونش كاينه، ما يهمش. نديرو envoyer plus tard. هنا pas maintenant. صح هنا قالك voulez-vous prendre la photo du client. هنا il vaut mieux تجي en paysage ماشي en portrait. هنا غادي نديرو pas maintenant. صح. هنا نديرو pas maintenant. صح. غادي ندخلو لي كوموند، نديرو اونتري كليون، هنا نديرو كليون pas maintenant، sélectionner client. هنا خرج لنا ان منيو. هنا هاد لو شاريو هذا pour faire des commandes. هنا هاد لي بياس دو موني pour faire les versements. لا كارت هادي تاع لا فيش كليون، وهاد لو كارني سي ليستوريك تاع لي فونت لي فيزيت. حنا ندخلو الاولى في هادي تاع كوموند pour faire des commandes. هنا pour ajouter un article نديرو هنا بلوس، وهنا غادي يخرجوا لنا كاع لي زارتيكل ديسپونيبل. اش ندير؟ نخير واحد نعطيه لا كونتيتي. هنا عندنا كونتيتي كولي وهنا عندنا كونتيتي بياس. هذا البلوس و الموان عنده ريلاسيون مع الكونتيتي كولي. بازون كي ندير بلوس هاي نزيد هنا في كونتيتي كولي، كي ندير موان تاني غادي تنقص. وهنا ما نقدر نطابين مانيبيلي. ندير 12 هنا باغ اكزومبل، ولا نكتب 700 مثلا ولا 70. هنا ندير اوكي. قادر نزيد ومن بعد كي نكمل كلشي ندير روتور لا كوموند. وهنا ما نقدر نموديفي. هنا اش عندنا؟ هذا لو بلوس و لو موان. لو بلوس سي بور اجوتي ان كولي، وهنا لو موان بور باش نقصو. هنا بلوس 1 و موان 1 سي هنا بور باش نزيدو اون بياس، وهنا باش نقصو اون بياس. وهادي لو كخوا هذا لو اكس هذا
سي بور سوبريمي لارتيكل من هاد لا كوموند. دونك هنا كي نكملو كلشي نديرو هاد الشحطة بصحة. هنا في ليطاب تاع الفيرسمون راه عندنا 4 تاع لي شهور. دونك عندنا اوكين فيرسمون صحة ما يفرسيش الكليون. هنا عندنا ريغلي كوموند اون كور، سما خلصنا فيرسينا كاع لا كوموند. وهنا واش عندنا ريغلي كوموند اون كور بلس لو كريدي تاع الكليون. وهنا عندنا اوتر مونطون يقدر يفرسينا ان اوتر مونطون، هادي هي. دونك حنا بار ديفو نديرو هادي ريغلي كوموند اون كور، بعد نديرو اونجستري. قادر تكون كاينه كونيكسيون وما تكونش كاينه ما يهمش، بصح اونفويي الفو تكون كاينه كونيكسيون باش تمشي. دونك هنا نديرو اونجستري صحة. هنا نديرو فان لا فيزيت، ولا قادر نشوفو هنا ليستوريك تاع لي كوموند لي فيوند و لي فيزيت تاع الكليون. هنا هيستوريك دي فونت، هاهي كاينه عندنا اون كوموند. هنا عندنا لو توتال وهنا لا دات اي لور. وهنا نشوفو الديتاي صحة. نقدرو نشوفو هنا الديتاي تاع لا كوموند، هيا خرجو لنا لي زارتيكل. دونك سي بون. وهنا عندنا ليستوريك دي فيزيت. دونك طونك ما درناش اونجستري لا فيزيت ما ندخلهاش في ليستوريك. دونك انا كي ندير اونجستري لا فيزيت سورتير غادي نديرها صح. دونك هنا عندنا كملنا مع لي كوموند. دونك نقدروا نشوفوا كوموند هنا لا ليست دي كوموند واش فيها لو كليون، فيها لا دات ديبي دات فان، زعما لي كوموند اللي درناهم بين هاد لي دو دات. دونك هنا يخرج لنا الريزولطا. هنا عندنا لو نيميرو دو كوموند، هنا لو كليون، لو توتال، date et l'heure, le code client ou le versement. C'est bon. Donc هذه في la liste des commandes. Donc واش عندنا تاني لي فيرسمون. فيرسمون تاني كيف دونك نقادروا نخيروا ان كليون، نشوفوا لا بيريود، وهنا غادي تخرج لنا لا ليست دي فيرسمون. هنا يعطيك مونطون دو فيرسمون و لا دات و لو كليون هذا. دونك سي بون. هنا لاكاس شحال راه عندنا هنا باش نشوفو لا فالور تاع لاكاس. دونك عندنا فالور دو كاس 37660. دونك هنا لي ديبونس كيما قلنا لي ديبونس غادي يديهم لي فوندور. باغ اكزومبل خاصه مازوط ولا يروح عند الفولكانيزاتور. دونك لي ديبونس غادي ينقصوا من غادي ينقصوا من لاكاس. دونك اش غادي نديرو باغ اكزومبل عندنا المازوت شحال تاع 660 مازوت كي 660 فاليدي. دونك هنا عندنا لو نون، هنا لو مونطون، هنا لوغ. سي بون. دونك كي نشوفو لا فالور تاع لاكاس سي بون تنقص. وعندنا تاني هنا لي فيزيت هنا عندنا لو كليون لا دات اي لور، وهنا سي لو طون تاع لا فيزيت. دونك هنا كي نكملو كلشي في نهارنا ونروحو لهنا نطوني نو اونفويي صحة، من بعد نديرو اونفويي تو. دونك مبقالاش بزاف. سي بون عندك فان دو لونفوا.
كاين حاجة التالية اللي هي هادي لونسي لا ميزاجور. لونسي لا ميزاجور كيفاش نديروها؟ مغاديش نديروها كل يوم. لونسي لا ميزاجور عندها دي كا، باغ اكزومبل ان برودوي زدناه والله بدلنا ان بخي تاع برودوي، دونك تما يلفو نديرو لونسي لا ميزاجور والله زدنا. هادي هي غروسو مودو. دونك سي بون، هادي انا كملنا لا فورماسيون. السلام عليكم.